بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين. نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. ما شاء الله أنت يا أستاذ، ما شاء الله، الله يزيدك ما شاء الله. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. جميل ما شاء الله ما شاء الله.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون. الله. أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. الله يبارك فيك، ما شاء الله. بارك الله في عمرك وصوتك، ما شاء الله. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله، ما شاء الله. الله يزيدك. فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. الله يزيدك. قل الحمد لله. الله. قل الحمد لله. قل الحمد لله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. أحسنت وأجملت، ما شاء الله، ما شاء الله. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله، ما شاء الله. الله يزيدك. لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين
أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك فيك، ما شاء الله. الله يزيدك. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أحسنت. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين. ما شاء الله، بارك الله في عمرك. ومن أظلم ممن افترى أنت جميل، ما شاء الله. أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ما شاء الله، بارك الله فيك. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ما شاء الله. أحسنت يا أستاذ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. الله يزيدك ما شاء الله. الله يبارك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره